هذا الفيديو يا اخوان بدي اكون فيه صريح، ولا فيه ترللي ولا فيه هبل. عن جد هذا الفيديو انا متضايق منه والله العظيم، بس انا مشكلتي بعرفش ابين الاشي الجدي، خلص بجيبه هيك في طريقة كوميدية عشان ما نزلش حد. بس يا اخوان كل واحد مصري يطلع برا الفيديو. للاسف يا اخوان انا بحب المصريين وقبل هيك حكيت عنهم كتير، بس يا اخوان المصريين اخر شي هلسوا. يعني شو يعني هلسوا؟ يعني خربوها على الاخر، صح ولا لا يا اخوان؟ اكيد كلكم عرفتوا في موضوع السفينة. هذا الاشي عن جد يعني تسجل في تاريخكم نقطة سوداء. يعني انت عارف انت في السفينة هذه ايش عملت؟ انت عارف شو عملت؟ انت هيك دخلت لهم الاسلحة ودخلت لهم الشغلات اللي بتساعد انها تخلص علينا، وانت صار لك اكتر من سنة واشي مش عارف تدخل قنية مي عنا على القطاع. فيا اخوي انت يوم ما تدخل للصهاينة مصريين. عن جد انا زعلان منكم، فيعني تزعلوش من كلامي، بس عن جد اللي عملتوه سود الله وجهكم. وعن جد انتوا يا مصريين مخكم مش لي، انتوا مخكم الصراحة طلع ضايع على الاخر يعني. سلام يا اخوان، سلام سلام. اهم شيء تعمل اشتراك عشان تنضم لشركة ترللي.